السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في قناتكم عروض عقارية في اي بي. الصراحة توحشناكم بزاف، توحشنا اننا نشاهدوا ونجيب لكم عروض شيقة، خصوصا في هذه الفترة هذه اللي تتعرف البلاد على فيروس او العالم كامل على واحد الفيروس اللي ان شاء الله ربي عادي يقدرنا عليه وعادي يهزو علينا ان شاء الله. خصي شوية الصبر وخص الناس تلتزم البيوت ديالها ان شاء الله، وما يكون هي الخير من هنا للقدام. ما نسيناكمش مشاهدينا الكرام، عروض راه كثيره موجوده بالنسبه للناس اللي باغي تقتني شقق او باغيين ياخذوا واحد الفكره. حنايا من هنايا للقدام ما عرفناش العقار واش غادي يطلع ولا غادي يهبط في الثمن. المهم دابا حاليا راه تنعطيكم هي بعض الشونتيوات وبعض فيديوهات باش تشوفوا فين وصل العقار وفين وصلت لا فينيسيون. الناس راه مازال كاين شي وحدين اللي خدامين وكاين شي وحدين اللي واقفين على حساب الله يحسن العوان اي مقاول والفكره ديالو. إذا مشاهدينا الكرام، العرض ديال اليوم عرض ديال واحد المنزل اخ بلوس دو. كل طابق كاين شقة مشاهدينا الكرام. حي الزيتون، يعني الحي اللي معروف حدا لافاك، حدا الوان ريستورو الوان، المهم حدا القصر ديال عمة الملك. اذا هذا الحي هذا حي الزيتون غني عن التعريف في مدينة مكناس وكذلك في المدن الاخرى. الناس كاملين تعرفوا مدينة مكناس ان فيها واحد الحي سميتو الزيتون، حيث تتوفر على بزاف المرافق مهمة في المدينة. اذا كما تلاحظوا بديت لكم بالكوزينه. الكوزينه كما تلاحظوا فيها هذه البلاكارات اللي قرونه وتبارك الله كبيره، الالومنيوم الجاج مخدوم داكشي على حقو طريقو القبص. مازال بعض الرتوشات مشاهدينا الكرام كما تشوفوا، مازال واحد السياقه، مازال بزاف ديال الامور مازال ما كملاتش في هذه الشقه هذه، ولكن تبارك الله راه باينه بالصباغه ديالها بلاتينيا، تبارك الله لا فينيسيو زوينه بالجليج بالقبص بلي سيبوت داكشي غزال. كما دائما تنوعدكم بهذه القناه ان تنجيب لكم شي حاجه اللي زوينه وفي المتناول. الشقة تبارك الله فيها 113 أو 114 متر مشاهدينا الكرام. الثمن ديالها 47 مليون وقابل للنقاش. المساحة ديالها كما قلت لكم 114 أو 113 متر. فيها صالون سيجور كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام على لونطخي. فيها كذلك ثلاثة ديال الغرف. فيها واحد البلاكار في بيت النعاس كبير وغزال، وخصوصا بيت النعاس لأنه فيه واحد المساحة تبارك الله اللي كبيرة. وكما تلاحظوا لا فينيسيو ديال القبص ولا فينيسيو ديال لي سيبوت ولا فينيسيو ديال الالومنيوم ولا كاليتي، يعني كاينه مشاهدينا الكرام في هذه الشقه هذه اللي جات فيها واجهه وحده. وشوفوا تبارك الله كاين بهجه وغزاله. فيها كوزينه تبارك الله اللي على لونطخي. فيها تبارك الله واحد الضوء تبارك الله والشراجم تبارك الله اللي كبار، وكذلك فيها الجليج اللي في الارض يعني زوين ولا حقه وطريقه. اذا الشقه تبارك الله كبيره، فيها جوج صالونات. ها هو الصالون كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام مبهج قبالته السيجور لي سيبوت المسائل كلها على حقها وطريقها. بطبيعه الحال كما تلاحظوا الصالون والسيجور الاطلاله ديالهم الشرجم ديالهم تيطلع على الزنقه. كما تلاحظوا الدروج مازال حتى هما ما تفيناوش، حتى هما الدروج طالعين بالرخام ديالهم بالمسائل ديالهم اللي تتعطي واحد الجماليه حتى في الدروج. وراه ثلاثه السكان اللي كاينين في هذا المنزل هذا، يعني سفلي وجوج فاقه. سطح ملكيه مشتركه. كما قلت لكم الثمن 47 مليون وقابل للنقاش. المساحه 112. تنعاودوا نكرروا بالنسبه للناس اللي ما سمعوناش في النوبه الاولى، الثمن مشاهدينا الكرام 47 مليون وقابل للنقاش. والمساحه 112 او 113. كما تشوفوا حتى لي زاكسيسوار ديال الضو تبارك الله مخدومين على حقهم وطريقهم. اذا شقق في المتناول، وخصوصا مدينه مكناس اللي تعرف تطور كبير في العقار وفي لافينيسيو ودايره كلمتها في السوق المغربي كامل. يعني المقاولين تبارك الله عليهم اللي في مدينه مكناس الله يعطيهم الصحه، يعني كاين واحد جديه في العمل، كاين واحد التنافس الايجابي بيناتهم، وتبارك الله تيعطيونا هاد التحف اللي في الشقق هادو تبارك الله اللي على حقهم وطريقهم. اذا الناس د مدينه مكناس والناس اللي عارفين هذا الحي الزيتون يعني معروف وغني عن التعريف. الناس كاملين تعرفوا هذا الحي بالجماليه ديالو وبلي المرافق، يعني اي حي الانسان تيسول على المرافق، يعني الترونسبور المدارس السويقه، يعني بزاف ديال الامور اللي اي واحد يبغي يسكن تيسول على هذه المرافق. الزيتون حي الزيتون غني عن التعريف، فيه جميع المرافق، قريب الوسط ديال مكناس، يعني قريب لك الحمريه، قريب لك السونتر فيل الحمريه، قريب لك الهديم، قريب لك السكاكين مثلا المدينه.
يعني قريب والترونسبور موجود فيه، وكما تنقولوا حنايا 24 ساعه على 24 ساعه. اذا هاد الشقه هادي او هاد المنزل هذا مازال متوفر السفلي، مازال متوفر البريمي ايطاج، مازال متوفر الدوزيام ايطاج، والعروض راه في المتناول. والمشاهدين الكرام، ونتمنى ان هذا العرض ينال الاعجاب ديالكم. وكذلك غادي تشاهدوا معايا الغرفه اللي كاينه تبارك الله في هاد الشقه هذه، غرفه النوم تبارك الله اللي بالبلاكارات زوينين وكبيبره، وجوج بيوت الاخرين تبارك الله داكشي راه حقو طريقو. وتشوفوا معايا الطواليط والدوش. اذا كل قنت كل يعني تفاصيل الشقه تنوريها لكم بوضوح من كل زاويه، باش تلاحظوا معايا هاد الشقه هادي ونسهلوا عليكم المأموريه. وبقى في دارك، يعني بالمصطلح ديال انك بقى في دارك، حنايا غنجيبوا لكم وغادي نبسطوا لكم بزاف د الامور. هذه هي الغرفه اللي قلت لكم مشاهدينا الكرام انها تتمتاز بالكبوريه، فيها هذا الديزاين زوين ديال الخشب مع هذا القبص هذا تبارك الله، داكشي غزال على حقه وطريقه. إيش بلاكارات كما تلاحظوا مشاهدينا الكرام، كاينين جوج بلاكارات تبارك الله، بلاكارات لي كوليس، يعني ما تياخذوش المساحه، ماشي بيبان تيتحلوا، وكوليس في نفس الوقت الديكور ديالهم زوين، وبالالومنيوم تيتخدموا بالالومنيوم، يعني تبارك الله داكشي زوين على حقه وطريقه كما تتشاهدوا. بليسي بوط بالشرجم ديالو تبارك الله داكشي زويون مشاهدينا الكرام. وغادي ينال الاعجاب ديالكم هذا العرض 100% مشاهدينا الكرام، حيت اي حاجه زوينه مشاهدينا الكرام تنبغيو نشاركوها معكم باش تنال الاعجاب ديالكم وتنال يعني الثقه ديالكم ديال هذه القناه هذه. بطبيعه الحال عروض عقاريه في اي بي، القناه التابعه لقناه عقارات بومكنا، حتى هي معروفه في مدينه مكناس مشاهدينا الكرام. وتقريبا هاد النمره تلقاوها في النمره ديال عقارات بومكنا، وحنايا يد وحده في ظرف ومهمة وحدة عندنا، هي تبسيط العقار أو الشقق المتاحة للبيع للمشاهدين والناس اللي باغي تقتني شقق في جميع أحياء مدينة مكناس. عندنا عروض في حمرية، عندنا عروض في كاميلية، عندنا عروض في منصور، في مرجان، في جميع أحياء مدينة مكناس. فقط تبعونا على القناة، أبوناو معنا ودعمونا بأبوني، وغادي تلاحظوا معايا مشاهدينا الكرام في كل نهار أو كل يومين من بعد هذا الحجر الصحي ان شاء الله تنبدعوا لكم بواحد الشقه بواحد الديزاين جميع مختلف الاثمنه، يعني داك الشيء على حقه وطريقه. الشراجم هما هادو مازال ما ركبوش البيبان. لافونتاج ان هاد الشرجم هذا ما تيطلع لك حتى شي واحد اونفاس معاك، لا شرجم لا والو. وتبارك الله بليزاكسيسوار ديال التلفازه داك الشيء زوين ومحطوط على حقه وطريقه. وشوفوا تبارك الله الضوء فين داخل، تبارك الله مضويه الدار، لا من قدام ولا من اللور ديالها، يعني لا من لاكور ولا من الشارع، يعني مضويه الدار. وفيها جوج طواليطات. غادي تشاهدوا مشاهدينا الكرام واحد العرض اللي زويون، كما غادي تشاهدوا مشاهدينا الكرام طواليط اللي بلديه، واي واحد بغير الداروميه راه ممكن. وتبارك الله هاد الرفداد اللي شاده تقريبا ما بين الدوش والطواليط البلديه، يعني هاد الجهه كامله شادها. والدوش تبارك الله راه كبير، والبيبان بطبيعه الحال الومنيوم. دوش تبارك الله راه كبير بالجفنه ديالو بلافابو ديالو، داكشي زوين على حقه وطريقه. مازال يتفينا ويعجبكم مشاهدينا الكرام احسن من هكا. وكذلك لا كاليتي ديال الجليس يعني ممتازه مشاهدينا الكرام، يعني هادشي تيفرح ملي تنشوفوا واحد المقاول او مقاولين ديال مدينه مكناس بدون استثناء تيبدعوا عندهم افكار وتيخسروا في لافينيسيون باش يجيبوا عروض شيقه وفي المتناول للجميع مشاهدينا الكرام. كاين هاد الغرفه مشاهدينا الكرام كما تلاحظوا معايا، غرفة حتى هي تبارك الله فيها البلاكار ديالها بليسي بوط خلاص داكشي بالقبص، داكشي زويون على حقو طريقو. كما تلاحظوا البلاكارات كما قلت لكم كوليس الخشب، يعني داكشي رائع. هاد البلاكار هذا اللي تقريبا يكون اغلبيه غادي يكون ديال الدراري الصغار، يعني بيت غرفة ديال الدراري الصغار. والشقة راه فيها تقريبا 3 ديال الغرف مشاهدينا الكرام، جوج طواليطات، دوش، بلاكارات تبارك الله في جوج بيوت، صالونات تبارك الله على حقهم وطريقهم. وداك الشيء في المتناول مشاهدينا الكرام. وتا حنا تعجبنا الحال ملي تعجبكم بحال هاد العروض اللي جميله وشيقه، وتنبسطوا لكم وتنشرحوا لكم باش الناس تاخذ فكره على العقار، وخصوصا العقار اللي في مدينه مكناس. اذا كما تلاحظوا الدار كلها بالبلاتينيا، يعني حتى الغرف كلهم بالبلاتينيا. لي زاكسيسوار ديال البريزات لا كاليتي مزيانه مشاهدينا الكرام، يعني في الغرف كاملين تقريبا كاين لانستالاسيون ديال التلفازه. هذا هو المضمون. اذا مشاهدينا الكرام الجوده بواحد لا كاليتي زوينه
بواحد الشراجم د الالومنيوم زويونين تبارك الله. هذا المقاول تيبدع في الالومنيوم تبارك الله، تيدير واحد لاكاليتي اللي زايده وممتازه. وتبارك الله مازال هاد الشيء مازال ما تفيرنا، مازال ما تركبوش بوانيات ان شاء الله. من تفيرنا وتركب بوانيات وتسيق غادي تبان شقه واحده اخرى، وعادي الا تفرشات بواحد الذوق رائع غادي تبان تبارك الله شقه راقيه ورائعه مشاهدينا الكرام، حيت فيها واحد المساحه مزيانه، الفصاله ديالها زوينه وكذلك الموقع ديالها زوين. نخليكم مع الفيديو مشاهدينا الكرام، مطولش عليكم، عطيتكم جميع المعلومات، شفتوا الشقه وتبارك الله عليكم. ما تنساوش انكم تدعمونا بابوني وتسناونا في عروض جديده ان شاء الله. ونطلبوا من الله للجميع انه يهز علينا هذا الوباء مشاهدينا الكرام، تنطلبوا من الله يهز علينا هذا الوباء. حنا بغينا ان شاء الله رمضان ندوزوه ان شاء الله سالمين غانمين مع عائلتنا ان شاء الله. كل واحد يطلب الله ان شاء الله يهز علينا هذا الوباء. ونتمنى للجميع يعني مشاهدة شيقة، ونتمنى للجميع مشاهدينا الكرام رمضان كريم، وكل عام وانتم الف خير مشاهدينا الكرام.